بلال عزيز a.k.a. فرعون بيك، عبود ويليو، DJ ميدو. شاب فقير وحيد عايش يتيم، الله يرحم اللي مات واللي راح من سنين. بالنهار كنت موظف وبالليل شغيل بمطعم، عايش ساتر نفسي ومن من ربي أكرم. حتى بيوم لفتت ملامحي صبية كانت سحرتني، بين السما كل نجومها ما في أحلى من عيونها، ملامحها مو من البشر وكأنها أميرة. قلبي من نظرة انأسر وعيوني لها أسيرة، قررت روح لعندها لطاولتها شوف طلباتها، لو طلبت الدنيا كلها ما راح أقصر لا وحياتها. كانت قاعدة لحالها فجأة قامت فجأة ردت، لفتت انتباهي على طاولتها مفاتيحها نسيت، رقدت وسحبتهم حتى على الباب وصلت. المحتى عم تقطع الشارع فجأة وقفت، كانت عم ترجع وبلحظة سيارة انضربت، ركزت فيها حملتها وهون القصة بلشت. يا ربي الحمد والشكر إلك، بعتلي ملاك كيف بشكرك، حبه ما بتنساه يا الله لا تحرمني منك يا الله. مسكتها بإيدي لكن قلتها على المشفى، ما قدرت تتركها عيني ولا نظراتها كانت تنسى. دعيت لها من كل قلبي يا رب علي لا تأسى، خليها تفيق سليمة يا ربي لا لا تأسى. ضلت يوميا زورة، ضلت فترة بغيبوبة حتى تريد انها صحيت، بس دعواتي مو مقبولة لانها صحيت، بس للأسف صارت عمية. يعني كل شي حلو اللي صار أسود بهالدنيا. حتى بعد ما طلعت من المشفى عني سألت، عني وصل للمشفى عرفت محلي صارت تجيني على المطعم يوميا مع اختها الصغيرة. شوي شوي قربنا من بعض وبفترة قصيرة علقت فيا أكتر، حتى حسيت حالي عبدتها لحدا يقول لي إنها عمية، أقسم إني قدستها. طلعت على حالي فقير ما بقدر فيدها، حتى خطت بالي فكرة كانت أغرب فكرة بريدها. رح ضحي ولا تقولوا عني جنة، قلبي فيها دايب وانا مثل لا ولا ايه، تضلي حد وروحك سكني بروحي، عطيتك عيوني اللي فيها بتداوي جروحي. كنت رح اعطيها اغلى شغله ملكتها بحياتي، هي عيوني لنا صارت عندي اغلى من حياتي. قلت لها خد عيوني حتى تصدقي بحبك صادق، طبعا رفضت بالبداية بس بالقوة خليتها توافق. طبعا كنت قد كلامي ورحنا على المشفى وصرنا بغيبوبة، ست كل العمليات بشهر وفقنا من غيبوبة. احنا الشاش عن عيوننا انا اعمى وهي شافت، حسيت بهاللحظة الدنيا بنظري بيضة صارت. بعد فترة صارت تتغير عني، صارت ما تسأل. بعدها باسبوع دقت لي لازم شوفك هيك قالت لي، فتقابلنا صدمتني قالت لي ما بقدر حبك، قالت لي كنت عمية ما كنت بقدر شوف غير ضلك. هلا شفت احلى منك، هلا شفت اغنى منك، هلا شفت مين يشوفني مو واحد اعمى مثلك. بس بالنسبة لعيونك بملاييني بقدر عونك، بتمنى بس تفهمني تلاقي غيري بنت تصونك، تلاقي غيري بنت يا تصونك. ربي الحمد والشكر إلك، هي القصة وصلتني للهلاك.